جبت لكم مفاجأة ماكو احلى من عندها، لدرجة بعض البنات راح يخلن حداد على حسابهن. ركز، بعض البنات مو كلهن، لا، بعض البنات راح يخلن حداد لدرجة راح يقوم يبكن، لدرجة لازم نوقف وياهن احنا. احمد الخفاجي خطب يا جماعة، احمد الخفاجي خطب بعد ما يوم احمد الخفاجي قالوا راح يخطب فلان مشهورة فلان ابن، بالاخير احمد الخفاجي خطب واحدة والله العظيم تحياتي لها، بس ما اعرفها، بس يقولون اعلامية ما اعرف شنو، بس ما اعرف. على العموم تحياتنا لها، بس احمد الخفاجي خطب. بنات بدون بكي، اترجاكم بدون بكي، ما اريد واحدة تبكي. طبعا الف مبروك لاحمد الخفاجي. واحمد الخفاجي ما سواها مثل بعض المشاهير اللي عندنا قبل سنة، يمشوا حفلة وهاي السوالف وهي لابسة الفستان وما اعرف شنو، شو ورا سنة هم نفس السالفة تصير، هم دق ورقص وهي لابسة فستان. شلون انتم مو قبل؟